Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer la harsha. C'est une recette marocaine. Les ingrédients pour la recette, il me faut de semoule. J'ai pris 500 g de semoule moyenne, 2 sachets de la levure, un verre de sucre normal, un verre de lait, un verre d'huile végétale, graines de sésame, pincée de sel, l'équivalent d'une cuillère à soupe de la vanille et زست دو سيسرون. مرحبا بكم صحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا الحرشة روسيت مغربية. الروسيت هذه ما تكلفش بالكل وما طلبش برشا وقت الحقيقة. شنو يلزمنا للروسيت هذه؟ يلزمنا 500 غرام سميد موين، زوز ساشيات نتاع لفيور نتاع الجاتو، مغرفة نتاع فاني ولا الفاني بودر، القشره نتاع القارص ولا تحبوا تعملوا تاع البرغين كما تحبوا انتم، رشه ملح، جنجلين، كيس سكر، كيس حليب، كيس زيت عادي. تنجموا الزيت تعوضوه بالزبده اذا كان تحب. طبعا تشوفوا روسيت ما تكلفش بكل وسهله برشا. Avant tout, je prends un peu de semoule, je le mets à côté. Vous allez voir pourquoi. ناخذ شويه سميد من بعد نحطوه على شيره. la semoule. ناخذ السميد نتاعي، 2 ساشيات نتاع الليفور، خلطوا المكونات الجافه الكل مع بعضها. السكر تنجموا تعملوا سكر اقل اذا كان تحبوا، شويه ملح، ديما الجاتو نتاعنا نملحوه، جنجلان، غران دي سيزام. نجموا راهو اذا ما تحبوش غران دي سيزام تعملوهاش، راهي تبنن وكاهو. انا ضفتها الحقيقه، هي روسيت ما تعملهاش غران دي سيزام انا ولا جنجلان، انا راني زدتها الروسيت. زيت سيترون، إذا كان تحبوا تعملوا بروغين اللي كان موجود به برشا، تحطوا شويه فاني ولا بودره تاع فاني كما تحبوا انتم. نحط الزيت نتاعي ونبسسها بكدا. Une fois que c'est bien mélangé, j'ajoute mon verre d'eau, de lait. نحط كيس الحليب نتاعي، كيما تشوفوا خلطت العجينه نتاعي. الحليب نتاعي نصبه بشوي بشوي، ما صبش كل فرد مره، سي جامي خاطر السميد يتفرق. واذا كان شفت السميد نتاعي جاري شويه نزيد السميد، راهو فو با ما سو جيني، فو اجوتي دو semoule lorsque vous voyez que c'est un peu liquide, vous ajoutez et vous mettez pas le lait d'un seul coup, vous mettez doucement. ما تشوفوا العجينه تخلطوها بالطريقه هذه. لازمها تكون هكا العجينه نتاعكم باش تحضروها. الروسيت هذه روسيت سهله، مي الحقيقه السميد يتفرق ساعات. السميد ما يجيكمش، يجيكم جاري شويه، نزيدوه السميد ما تخافوش. معناتها ديما كي تحضروا الروسيت هذه حطوا سميد على شيره، باش اذا كان سي جامي فما مشكله لازمكم تزيدوا سميد. لازمها تكون هكا. خلوها ترتاح مده 5 دقائق ونرجعوا لها. دونك نحضر البلاطو نتاعي، نرجعوا للعجينه نتاعتنا تو كيما تشوفوا. واكيد ما تنجموا تخلوها، راهو تنجموا تخلوها حتى ربع ساعه احسن، معناها السميد يشرب وخير. مش مطولش عليكم انا في الفيديو داك، علاش لازمني فيسع. انا عقد ما تخلوه السميد راهو خير، يشرب ويشرب السكر ويشرب كل شيء، يجيكم خير. السميد هذاك اللي خليناه بكري نغطس فيه
Voilà, je prends le semoule que je l'ai laissé tout à l'heure à côté. نحضر البلاطو بحذايا، نبدا نحضر باش الكعبه تجيكم مزيانه بالطريقه هذه. نعاود بحوضه اخرى باش تفهموا بكدا. نحطها في السميد. واذا كنت تحبوا تحضروها العجينه بالمسبق راهو تنجموا تحضروها حتى قبل 4 سوايع وتخلوها جاريه شويه، يعني باش يشرب داك السميد يشرب الحليب نتاعو. تنجموا راهو تحضروها اذا كان جاتكم جاريه ما تخافوش. نزيد نعاود لكم ونأكد، معناها اذا كان غلطتوا وحطيتوا الحليب اكثر ولا حاجه راهو تنجموا تصلحوا تزيدوا السميد وكهو، ما تزيدوا حتى شيء، ولا تخلوه ترتاح ويشرب هو السميد يشرب الحليب نتاعو. Une recette, ça coûte pas trop cher, c'est bien pour le goûter pour les enfants. On peut ajouter des amandes si vous voulez à la place des graines de sésame. Voilà mes amis, comme vous voyez, une fois que j'ai préparé mon plateau, j'allume mon four à 150 et je le laisse à peu près 20 minutes jusqu'à ce que je vois الحرشة elle est cuite et après je le lève. كما تشوفوا صحابي وحبابي، نفع حضرت البلاطو نتاعي نحطه في الفور، ما نحطش في الفور سخون برشا، مدة 20 دقيقة 15 دقيقة ونعس عليها. انا نعرفها وتشوفوها اللي هي طابت، تظهر اللي هي طابت، تنحوها من الفور. كما تشوفوا الحشا طابت. Voilà mes amis, comme vous voyez notre recette elle est à la fin. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. J'espère que vous allez l'essayer chez vous parce que c'est une recette, ça coûte pas trop cher et ça prend pas beaucoup de temps. Et comme je disais tout à l'heure, lorsque vous voyez que la semoule, vous avez mis beaucoup de lait, il faut le laisser se reposer ou vous ajouter un peu de semoule. N'ayez pas peur, il ne faut pas jeter votre pâte pour rien du tout parce qu'il y a beaucoup qui disent qu'on n'a pas réussi et tout, mais c'est une recette comme vous avez vu, ça coûte pas trop cher, ça prend pas beaucoup de temps. J'espère que vous allez l'essayer une autre fois et j'espère que vous allez vous abonner à Cuisine Malia et merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبيبي روسيت ما تكلفش بكل وما تطلبش برشا وقت وتصلح للكبار وللصغار، ونحضروها خاصة في السخانة نحطوها مع الدلاع ولا مع أي غلة ومع عنب أي حاجة. روسيت تحفونة برشا، تصلح فطور صباح، تصلح العشية، تصلح للضياف، علاش لا. روسيت كي نمشيو للبحر نهزوها معانا زاد كيف ما فيهاش ماتيير غراس ياسر، فيها هكا الزيت في طل ولا أكثر من طل نتاع سميد. روسيت الحقيقة تستحق التجربة، ان شاء الله تجربوها في دياركم. ما تنسيوش تمشيو لباج كوزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيت ولي زيدين. ان شاء الله نتقابلوا في روسيت ما احسن وتبقاو على خير.